السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة شاجي المعتزبيت رسيفر نيوماكس 771 ونيوماكس 774. يعني هذا 2 رسيفر هذولي يدهم هذا طريقة. برضو إذا رسيفر نفسه قائمة رئيسية موجود عندك يدهم هذا طريقة إن شاء الله. إذا كان تبي امسك جميع قنوات الأول اضغط على زر منو. شفتوا هذه زر منو، ثم go to الهددات، يعني هذه هددات لبة مصنع. لهذا لبة مصنع اضغط على زر اوكي، ثم رقم سري 4 صفر معلش 6 صفر اوكي 0000 وبرضو 00 اوكي، ثم اضغط على زر اوكي. انتظار قليل الين يجي قائمة نيوماكس. اوكي، يجي قائمة جديد دليل التحميل. اوكي، ثم هذه اللغة OST عربي، بلد أنا سعودي أرابيا السعودية. اوكي، ثم go to بحث عن القنوات. بحث عن القنوات. اوكي، شفتوا الآن لقيت جميع قمرات من اليسار. شفتوا موجودة هو البيضاء اشترك. أنا اضغطت على نايلسات أول شيء. اوكي، شفتوا أحمر، علامة أحمر اليسار. أنا أسوي اوكي على نايلسات يجي أحمر على علامة أحمر اليسار، ثم اضغطت على زر يمين. اضغطت على زر يمين عشان نسوي تثبيت دايسك يعني قسام. هذه دايسك 1.0 يعني ده هذه قسام. من هنا هلي اضغط على زر يمين ولا يسار، اضغط على زر يمين ولا يسار هلي LMB2 طفل مدل هذا دايسك LMB2. هذه مكان تثبيت قسام، يعني إذا كان عندك موجود قمرين لازم موجود قسام. يعني كثير نفرات ركب تركيب فني. رقم 1 عربسات يعني بدرسات، رقم 2 نايلسات. أنا أسوي تثبيت من نايلسات رقم 2 قسام. اوكي، ثم اضغط على زر اكسيت وهذا مرة بس. الآن يرجع موقع على القمر صناعي. اوكي، ثم انزل تحت شوف بدرسات. اوكي، هذا 26 درجة شرقية بدر 2 3 4. هذا عربسات يعني اسم بدر. اوكي، ثم اضغط على زر موافق. يجي هذا علامة على اليسار شفتوا أحمر. اوكي، ثم اضغط على زر يمين نفس الأول. أنا سوي تثبيت الأول قسام نفس الطريقة. اضغط على زر يمين ثم ينزل تحت دايسك 1.0 يعني هذه مكان قسام. هذه مكان قسام عربسات خط ممكن قسام عليه رقم 1. قبل أنا أسوي نايلسات رقم 2 قسام. هذه بدرسات خط رقم 1 أنا. أوكي، ثم اضغط على زر إكسيت. أوكي، شوف الآن أنا خطت 2 قمر، واحد هذه بدرسات، واحد ثاني قبل شوي هذه نايلسات. هذه نايلسات. إذا كان عندك موجود قمر واحد بس مثلا نايلسات بس، سوي نايلسات بس يعني سوي اوكي على نايلسات بس. إذا كان عندك موجود عربسات بس سوي بدرسات بس. لكن أنا حطيت 2 قمر نايلسات وعربسات عشان إذا كان عندك موجود 2 قمر يبقى نزل جميع قنوات. سوي كده مثل هذا حطيت يعني سوي يسار على موافق على قمر اسم يجي وهذا علامة يسار. شفتوا مثل هذا. ثم اضغط على زر أزرق عشان نسوي بحث. اوكي، هذه اللي بحث اللاحمي كريبتد يعني قنوات مشفوفة. أنا أحط قنوات مفتوحة. هذا ما هلي كلمات سلسلة هذه نفسها الأول بس صفر المدل هذا طفل المدل هذا سوي كده. ثم اضغط على زر اوكي. شوف انتظار إلين جميع. شفتم فوق موجود 01 بعد
0.2 نايلسات. يعني أول شيء هو يمسك ترددات نايلسات، بعدين هو يمسك قنوات، مرة ثانية يمسك ترددات من القمر بدر، بعدين ننزل قنوات. يعني أول شيء ترددات، بعدين عشان أنا أسوي بحث أهمي وطريقة كويس يعني عشان أنزل كل ترددات. شوف أول شيء ترددات بعدين قنوات، نفس طريقة الحين نايلسات، نفس طريقة يجي عربسات. أوكي، لكن أنا ما في خلي صور على هذا فيديو كامل عشان ما في تأخير. إذا كان أنت وصل مياه آخر شيء خروج تلقائي قائمة، ما لازم نسوي خروج ولا شيء، هو خروج تلقائي. أوكي، بعدين ينتلقى إن شاء الله كل قنوات. طريقة تنمية قنوات على الرسيفر نيوماكس 771 و 774 من القمر نايلسات وعربسات، تسوي جميع قنوات برمجة إن شاء الله. شكرا لك مشاهدة، لا تنسى الاشتراك على هذا القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.